wanna go to the mosque, don't wanna chase tail. Heard you might be coming home, just got bail. Wanna go to the mosque, don't wanna chase tail. Because I ain't gonna play no gangbanger who's a Muslim. He said, man, grab something else. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توباك من أقوى الشخصيات المؤثرة ومن أهم فنانين الهيب هوب اللي تم قتله سنة 1996. وقتله ما كان شيء عشوائي، فكان بيحارب جبهات كثيرة، كان معادي للماسونية. وهذه نبذة بسيطة بس للي ما يعرفوا. نبغى نعرف توباك إيش قال عن الإسلام في لقاءاته، أغانيه، لأن نعرف الميديا الغربية كيف تتفنن بتشويه الإسلام، وبرضه نسأل سؤال ثاني: هل مات على الإسلام أم على دين آخر؟ حبايبي، الفيديو هذا مجرد معلومات وما في أي غرض من مهاجمة أي معتقد أو دين، بس نبغى نركز على الموضوع المتعلق بتوباك وتحليل توجهاته من خلال كلامه وأفعاله وأغانيه بس. توباك شاكور في إحدى أغانيه قال كلام ما تجرأ غيره من الفنانين لا العرب ولا الغرب إنهم يقولوه خوفاً على مراكزهم في الوسط الفني لا تهتز. Oh, you Muslim now, no more dope games. Oh, you a Muslim now, no more dope games. Heard you might be coming home, just got bail. Wanna go to the mosque, don't wanna chase tail. Heard you might be coming home, just got bail. Wanna go to the mosque, don't wanna chase tail. Since I lost my little homie, he's a chained man. Hit the pen and now no sinning in game plan. It seems I lost my little homie, he's a changed man. Hit the pen and now no sinning is the game plan. Are you a Muslim now? No more dope games. بيقول لصديقه: أوه أنت أصبحت مسلم الآن؟ إذن لا مزيد من الكسب الغير مشروع مثل بيع المخدرات اللي هو دوب جيم. وصف المسلم الحقيقي وركزوا الحقيقي إنه ما يرضى بالمكسب من بيع السموم والمخدرات. Heard you might be coming home, just got bail. Wanna go to the mosque, don't wanna chase tail. تبغى تروح المسجد، ما تبغى تضيع وقتك في مطاردة أمور الحياة تافهة. كل ده قالوا في كلمة واحدة اللي هي chase tail. chase tail phrase يعني مطاردة الديل. لما تشوف البسة تطارد ديلها فهي تدور حول نفسها وتتعب وفي الأخير ما تستفيد شيء. فلما تقول I've been chasing my tail all day معناها إني قضيت اليوم كله أكرف وما طلعت بفايدة. وهنا توباك بيوصف الشخص اللي يروح للمسجد إنه يستغل وقته صح. يبدو أنني فقدت صديقي الصغير، إنه تغير، الاستراتيجية تغيرت في الخطة وأصبح القادم بلا خطيئة بلا سيئات. هذا كله بيوصف الشخص المسلم إنه صار يحب يروح المسجد وما يضيع وقته، ما يبيع مخدرات. فهذه الأوصاف كلها جمعها في الشخص المسلم. في أغنية ثانية وصف القرآن بالمقدس وبالكلمات الروحية spiritual. Allow me to introduce Machiavelli the dawn, spiritual lyrics like the Holy Quran. سماه إنه Holy Quran spiritual. ننتقل إلى مشهد في مقابلة يحكي عن مشكلة حصلت بينه وبين منتج فيلم كان المفروض يمثل فيه، ولكن رفض يمثل الدور رغم المبلغ الكبير اللي كان معروض له. إيش السبب؟ Choose a career before I choose my motherfucking principles, my manhood. بيقول: والله ما أتنازل عن مبادئي ورجولتي. بسم الله، وش طلبوا منك؟ So I said, okay, cool, fire me from this $100,000 movie because I ain't gonna play no gangbanger who's a Muslim. طلبوني أمثل دور رجل عصابة مسلم. There ain't no such thing. I refuse to play parts that don't exist. إن الشيء هذا مش موجود، وأكيد هو يقصد إنه الشيء هذا مش منتشر كظاهرة، ولكن الهدف واضح هو تشويه الإسلام. فالآدمي رفض العرض كرجل صاحب مبدأ ورجولة. حتقول لي في مسلمين يبيعوا مخدرات وأفراد عصابة، حقول لك في مسلمين زعماء عصابة. فوفر الهجوم. إحنا هنا بنتكلم عن التوجهات وآراء توباك فقط، وهذا يدل على مدى احترامه للإسلام والمسلمين بزيادة. هنا في مقابلة سألته عن دينه، مختصر إجابته كان بيقول إنه يحترم الديانة المسيحية وإنه لا يقصد الإساءة. بحث وتناقش مع الناس فخرج ب3 حاجات رئيسية ذكرها: مشكلته مع اختلاف نسخ الكتاب المقدس، مشكلته مع مفهوم صلب المسيح، وقال إنه مؤمن بالله ويعبده ويعتقد إنه من يفعل الخير يجد الخير ومن يسيء فعليها. But if you evil and you close to the devil, that makes sense. I see that every day. All that other spooky shit don't make sense. المقابلة كاملة في صندوق الوصف. أنا ما زدت بل نقصت كثير من كلامه ونعمت وهذبت الكلام.
وأيضا في إحدى الفيديوهات جايبين صور لتوباك لما كان يضع الصليب، وبعدها مشوا بالتواريخ صور له تثبت أنه بطل يلبس الصليب وصار يلبس سلسلة ديث رو، واستمر عليها لحد ما مات. نسأل مين أقرب الناس له يقول لنا الخلاصة ويجاوب بأمانة إذا كان توباك مسلم ولا لا. نسأل مطاع نابليون، رابر سابق وكان يغني معاه وصديقه، وأسلم من أكثر من 20 سنة وعايش حاليا في السعودية. نابليون بيحكي عن قبل وفاة توباك، بيقول إنه كان حاسس إنه حيموت، فطلب منه ومن أصحابه إنهم لازم يتصوروا مع بعض صور تذكارية. You know, returning to Allah, Pac was, you know, he bought these portable cameras when he was like, look, we don't got enough pictures together. You know, the outlaws. وفي يوم نادى نابليون ووراه مجوهرات وطلبوا إن ياخذ اللي يبغاه، وكل ما أخذ حاجة يقول له خذ كمان. فكان آخر أيامه عاطفي زيادة، وكأنه حاسس يعني رأى إنه حيتوفى. And he had all his jewelry laid out. Grab something. I'm like, grab what? Because I don't, grab something, the jewelry, whatever you want, take is yours. So I grabbed the ring. He's like, man, grab something else. وفي إجابته عن السؤال الجوهري اللي هو هل توباك مات على الإسلام بيقول Was he a Muslim? He wasn't. He was not. He was not a Muslim. But, you know, when he passed away, myself personally, I remember going in his room and I looked in his drawer and he had a copy of the Quran. ما سمعنا منه إنه اعتنق الإسلام، ولكن بعد وفاته وجدته محتفظ بقرآن. So we hope if it was a relationship between him and Allah, and we leave that up to Allah. Definitely. I hope so, you know. Definitely. فلهذا موضوع إسلامه من عدم إسلامه هو بينه وبين الله. حبايبي في التيك توك اكتبوا ويكيليد في اليوتيوب واشتركوا في القناة لمشاهدة الفيديوهات الجديدة الكاملة. حبايبي في اليوتيوب ابحثوا عن ويكيليد في التيك توك واشتركوا، انزل مقاطع مختصرة. حبايبي في الله اختار اما تسوي لي لايك او انك تكتب لي دعوة حلوة كده في التعليقات واردها لك. خلي ولي دنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.